Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Aujourd'hui, غادي نشوفوا le cours ديال les amortissements. Donc, le cours concerne deuxième année gestion comptable et économie et bien sûr pour les gestionnaires et les techniciens comptables. أول حاجة غادي نعرفوا هي شنو هي la définition ديال l'amortissement. Donc, هنا قال لي l'amortissement correspond à la perte de la valeur jugée irréversible en raison de temps. يعني هي واحد الخسارة اللي كتعلق بواحد القيمة ديال واحد لو بيان مثلا اللي ما يمكنش ترجع avec le temps. Donc, elle est irréversible. De l'usure يعني بالاستعمال ديال هذيك لو بيان اللي كيكون في لا سوسيتي دي شونجمون دو تكنولوجي يعني لوبسوليسونس يعني ان هذاك لو بيان كيولي قديم ou de toute autre cause. غادي نشوفوا bien sûr après des exemples على qu'est-ce que ça veut dire l'amortissement وفين كنستعملوا bien sûr l'amortissement. هنا قال لي le rôle de l'amortissement يعني الدور ديال l'amortissement هو étaler le coût d'une immobilisation sur plusieurs exercices. C'est-à-dire أنا فاش كنشري واحد l'immobilisation مثلا كنشري واحد matériel informatique. Donc أنا ما يمكنش ندوزو le même exercice comme une charge. Donc مثلا غنشري واحد matériel informatique ديال 4000 dirhams. Donc هذيك 4000 dirhams هو واحد المونطون كبير اللي ما يمكنش ندوزو bien sûr في l'exercice comptable comme une charge. هنا bien sûr je dois l'immobiliser et ملي كندوزو في les immobilisations كل عام كندوز واحد لا بارتي ديال لا شارج. هذيك لا بارتي ديال لا شارج il s'appelle les dotations aux amortissements. Donc هنا il me permet باش étaler هذيك les charges pendant ou bien هذيك la charge pendant واحد les années bien sûr déterminées, de prélever sur le résultat des ressources dans le but de financer le renouvellement de l'investissement, donc un élément de l'autofinancement. Bien sûr مني كنطلع les charges هنا bien sûr كتهبط الريزولتا مني كتهبط باردون وي اكزاكتومون كتهبط الريزولتا. دونك ملي كتهبط الريزولتا كيوليو عندي لي مويان باش انني نمشي نشري دوطخ ماتيريال انفورماتيك. دونك هنا كتمكنني باش نعاود نفينونسي راسي ou bien انفيستي في هذاك لو ماتيريال انفورماتيك. De faire profiter à l'entreprise des économies d'impôts, l'amortissement est constaté dans les charges. كيف قلنا أنني مني كندوز les amortissements ou bien les dotations aux amortissements راه bien sûr كنطلع les charges ديال l'exercice comptable ديالي et مني كنطلع les charges كيف قلنا راه l'impôt ou bien le résultat كتهبط. عندنا دي زيموبيليزاسيون اللي تيكونوا في لا سوسيتي اللي ما تيكونوش امورتيسابل يعني ما كتهبطش القيمه ديالهم بوندون لو طون. هاد لي زيموبيليزاسيون هما لو فون كوميرسيال يعني المحل التجاري ديال لا سوسيتي. دونك هاد المحل التجاري ما يمكنش ندير ليه لامورتيسمون. علاش؟ حيت هو ما عند دونك نون توشابل ما نقدروش نلمسوه. هنا بيان سور كتبقى القيمه ديالو هي لو تيران اوسي. دونك لو تيران ما يمكنش تهبط القيمه ديالو سوف لي تيران دي مين باردون اللي المناجم اللي كنجبدوا منهم بيان سور لي ريسورس. هادوك بيان سور لي تيران كل ما كنجبدوا هادوك لي ريسورس كل ما كتهبط القيمه ديال هادوك لي تيران. دونك هادوك لي تيران ديال المناجم تهبط القيمه ديالهم. لي زوتر تيران ou bien quel que soit les autres terrains ما كتهبطش القيمه ديالو. دونك هنا نون امورتيسابل. Les immobilisations financières, donc les immobilisations financières comme les TP. Donc les TP, les Chikono, bien sûr, côté en bourse, non, mais qui sont amortissables. Par contre, Chikono, ou bien ils subissent le de la provision, bien sûr, et la canette, qui de la provision. غنمشيو دابا نشوفوا les types d'amortissement اللي تيكونوا في la société. Donc, قال لي هنا on distingue deux modes de procédé au procédé d'amortissement linéaire ou dégressif. يعني la société doit choisir entre هاد لي دو مود سوا انها تعتمد على لو مود لينيير اللي تيكون بيان سور نورمال اللي تيكون لون. دونك ما كيكونش بيان سور سريع في لا ديبريسياسيون ديال لي شارج او بيان ديال لي زيموبيليزاسيون. اي بيان سور كاين لو سيستيم ديغريسيف اللي كيستعملوا لي سوسيتي اللي تيكونوا عندهم واحد لو فوليوم داكتيفيتي طالع. دونك هنا باش انه يدير لا ديبريسياسيون ديال هذاك لي موبيليزاسيون في واحد المده قصيره كيعتمد على لو سيستيم ديغريسيف ou bien le système d'amortissement dégressif. Donc, غنشوفوا أول حاجة le système d'amortissement linéaire ou constant. Selon le procédé d'amortissement constant, le montant de la dépréciation annuelle reste constant pendant toute la vie de l'immobilisation de l'entreprise. يعني أن هذيك la dépréciation ou bien هذيك l'amortissement كتبقى stable. مثلا أنا شريت واحد ماتيريال دو ترونسبور اللي يساوي واحد 100,000 درهم. دونك
هذيك 100000 درهم أنا هذاك الماتيريال دو ترونسبور غادي نامورتيه بوندون واحد لا بيريود ديال 5 ans. دونك كل عام غتهبط لا فالور ديال هذاك الماتيريال دو ترونسبور 20000 درهم جوسكا اون بيريود ديال 5 ans. دونك كل عام غتهبط 20000 درهم 20000 درهم 20000 درهم. دونك كتبقى لا ديبريسياسيون annuelle كتبقى كونستون، دونك ما كتبدلش، كتبقى 20000 درهم. لا تيرمينولوجي دونك كيفاش كنقدروا نحسبوا لو كو داكيزيسيون ديال هذاك لو بيان اللي كيدخل لا سوسيتي. Donc, la valeur d'entrée aux valeurs d'origine notée à VE. Donc, باش كنعلموا la valeur d'origine aux valeurs d'entrée هي VE، يعني la valeur اللي كيدخل بها هذاك le bien la société. Pour les biens acquis, la valeur d'entrée est égale au coût d'acquisition. Donc, la valeur acquis كتساوي le coût d'acquisition. مناش تكون bien sûr le coût d'acquisition. Donc, le coût global d'acquisition هو le prix d'achat. Donc, باش كنشري مثلا شريت مثلا واحد لا فواتور لا سوسيتي وشريتها بان مونطون ديال 120 ألف درهم. دونك هذيك بري داشا هو 120 ألف درهم. إلا بيان سور كان عطاني دي ريدكسيون كنقص لي ريدكسيون باش كيعطيني لو بري داشا نيت. هذاك لو بري داشا كنزيد عليه لي زوطخ فري او بيان لي فري اكسيسوار او بيان لي فري اللي اعتمدت عليهم باش انني شريت هذاك لا فواتور لا سوسيتي. سينون انا مثلا امبورتيت هذيك لا فواتور من ليترونجي، دونك غادي نخلص لي فري دوان، غادي نخلص ترانزيتير. دونك هادو دي فري كيتزادوا على لو كو داكيزيسيون بيان لو بري داشا. الا كانوا عندي دي شارج اكسيسوار مثلا لو ترونسبور فاش جاتني هذيك لا فواتور، كيف قلنا فري دو ترانزيت، لاسيرونس اللي غنخلص على لا فواتور في لو بور، ترونسبور اللي يجيب لي لا فواتور، لو فري دو ريسبسيون اكسيتيرا، لي شارج دانستالاسيون يعني السي اللي غادي انستالي ديك لا فواتور وغيقاد ليا لو سيستيم ديالها. دونك هنا هادشي كامل كيدخل في لو كو داكيزيسيون ديال هذيك لا فواتور. دونك هنا جو بارل بيان سور بور لا فالور دونتري او فالور دوريجين، يعني بشحال غتدخل هذيك لا فالور وبشحال غتدخل هذيك لا فواتور لا سوسيتي، بري d'achat plus les autres charges. قال لي هنا pour les biens produits ou créés par l'entreprise, la valeur d'origine est égale au coût d'acquisition. La valeur d'origine est égale au coût de production, pardon. يعني ان لا سوسيتي مثلا في بلاصه ما تمشي تشري واحد الماتيريال او بيان تشري واحد موبيلي دو بيرو. دونك هنا هي كتصنع هاد لي موبيلي دو بيرو، سيتادير انها غتصايب لراسها واحد الموبيلي دو بيرو. دونك هذاك الموبيلي دو بيرو ملي كتصايبو لا سوسيتي باش غندخلو انا لو بيلون ديال لا سوسيتي غندخلو بيان سور بلو كو دو برودكسيون، يعني بشحال تقام عليا هذاك الموبيلي دو بيرو. Donc, la valeur d'origine ou bien la valeur d'entrée ديال هذاك الموبيلي دو بيرو هو لو كو دو برودكسيون، يعني بشحال تقام عليا هذاك الموبيليي دو بيرو. Pour les biens à titre acquis à titre gratuit, la valeur d'entrée est égale à la valeur actuelle. C'est-à-dire أن واحد لاسوسيي أو بيان واحد الجمعية عطات لا سوسيتي مثلا واحد الماتيريال كيلكو سوا، دونك عطاتها واحد الماتيريال. دونك هذاك الماتيريال عطاتو لها غراتويتمون. دونك انا باش غندخل هذاك الماتيريال لا سوسيتي ما ندخلوش بالزيرو بيان سور. دونك هنا خاصني نعتمد على لا فالور اكطويل، يعني شحال ساوي هذاك الماتيريال اكطويلمون في لو مارشي. دونك لا سوم او بيان لو بري اللي غادي يكون ساوي به هذاك الماتيريال غادي ندخلو لا سوسيتي. عرفنا دابا ان لو بيان اللي كيدخل لا سوسيتي سوا كيدخل بلو بري داكيزيسيون يعني لو بيان اكي، يعني بري داشا كنمشي نشريه بالفلوس كنشريه بالبري داشا، يعني كندخلو بلو كو داكيزيسيون اللي كيكون فيه بري داشا بليس لي زوتر فري. كاينين لي بيان اللي كيدخلوا لا سوسيتي او بيان لي بيان اللي تيكونوا برودوي بار لا سوسيتي، يعني الشركه هي اللي كتنتجهم. دونك باش غادي ندخلو لو بيلون ديالي غندخلو بلو كو دو برودكسيون بشحال تقام ليا لو برودوي او بشحال صايفت هذاك لو برودوي. كاينين لي بيان اللي كنشريهم بيان سور او بيان كيجيوني ا تيتر غراتوي، يعني بحال واحد لو دون، يعني واحد الجمعيه عطاتني واحد لو دون ديال ماتيريال، هذاك الماتيريال غندخلو بلا فالور اكطويل اللي ساويه به هذاك لو ماتيريال في لو مارشي. Il y a selon le principe du coût historique, la valeur d'origine ne peut être modifiée que tant que l'immobilisation est inscrite au bien. يعني أنا مثلا هاد لو بري او بيان هاد لا فواتور المثال اللي قلنا لا فواتور اللي كنا شرينا يعني خديناها ب 120000 درهم بليس لي زوتر فخي مثلا بواحد 40000 درهم يعني 160000 درهم. دونك 160000 درهم اللي كتدخل لو بيلون كتبقى ستابل، ما يمكنش انني العام اللي موراه نبدل هذيك 160000 درهم. دونك لا فالور دوريجين ما كتبدلش في لو بيلون. دونك
pour ou bien respectant bien sûr le coût historique هو أن la valeur d'entrée ديال هذاك l'immobilisation ما كتبقاش تبدل كتبقى bien sûr stable. Les immobilisations sont inscrites au bilan avec leur valeur d'entrée hors taxe, sauf pour les voitures de tourisme, la valeur comptabilisée en TTC car la TVA n'est pas récupérable. هنا خصنا نعرفوا هو ان اي immobilisation كتدخل الشركه سواء ماتيريال دو ترونسبور ماتيريال انفورماتيك انستالاسيون تكنيك مثلا واحد كومون ديراج واحد الكونستركسيون باتيمون اكسيتيرا دونك هاد لي فالور او بيان هاد لي زيموبيليزاسيون كاملين كيدخلوا في لو بيلون افيك لور مونطون اور تاكس دونك الا كانوا عندي اون تي تي سي خصني نحولهم اون اور تاكس باش ندخلهم لو بيلون دونك toutes les immobilisations كيدخلوا en hors taxe sauf bien sûr je dis sauf les voitures de tourisme اللي كيدخلوا en leur montant TTC علاش حيت la TVA n'est pas récupérable donc les voitures de tourisme هما l'exception في les immobilisations اللي كيدخلوا en TTC علاش حيت la TVA n'est pas récupérable ou la fourchette de la voiture les voitures de tourisme هي 300 000 dirhams donc à ne pas dépasser 300 000 dirhams. هنا قال لي début de calcul de l'amortissement à partir du premier jour de mois d'acquisition ou de production du bien. Toutefois, lorsqu'il s'agit de biens qui ne sont pas utilisés immédiatement, l'entreprise peut déférer leur amortissement jusqu'au premier jour du mois de leur utilisation. يعني أنا مثلا دخلت واحد ليموبيليزاسيون دخلته في 1/1/2021 ولكن هذاك ليموبيليزاسيون ما غنستعملوش حتى ل 1/1/2022 دونك أنا نقدر ما نحسبش l'amortissement ديال 2021 ونقدر نديفيغي لامورتيسمون حتى لو ديبي ديتيليزاسيون يعني حتى نهار الاستعمال يعني شريت مثلا واحد لا فواتور في لو 1 2021 وما غتستعملها حتى لو 1 2022 دونك انا ما نقدر ما نحسبش لامورتيسمون ديال 2021 حتى اليوم الاستعمال من نهار غنبدا نستعملها غادي نبدا نحسب عليها لامورتيسمون ديالها لا دوغي دو في بروبابل نوتي اون ان يعني باش كنعلموا لا دوغي ديال هذاك ليموبيليزاسيون بان c'est le nombre d'exercices d'utilisation normale de l'immobilisation, lequel est apprécié en fonction de facteurs physiques, usure économique, obsolescence marché ou qui la conditionne. Toutefois, l'entreprise peut choisir une durée d'utilisation bien inférieure à sa durée de vie. يعني ان كنرمزوا بها لا ديوري بروبابل ديال هذيك ليموبيليزاسيون مثلا ان واحد لا فواتور دو توريزم غندخلها لا سوسيتي مثلا لا سوسيتي الا شوازي كو غتامورتيها على واحد لا بيريود ديال 5 ans دونك 5 ans égale ان لو تو d'amortissement noté en TX c'est-à-dire هو ان لو تو d'amortissement اللي غتعتمد عليه لا سوسيتي باش تحسب l'amortissement ديالها il est calculé en fonction de la durée de vie يعني 100 divisé par n donc taux d'amortissement divisé par la vie probable ديال هذاك ليموبيليزاسيون كيعطيني لو طو اللي غادي نابليكي على هذيك ليموبيليزاسيون سيتادير انا واحد لا فواتور شريتها بغيت نامورتيها بوندون 5 ans دونك غناخد 100 غنديفيزيها بار 5 غتعطيني 20% يعني انا كل عام غنحيد 20% من هذيك لا فواتور ou bien من هذيك ليموبيليزاسيون اللي عندي les taux usuels préconisés par l'administration fiscale donc هادو هما les taux اللي كيكونوا recommandés par l'administration fiscale les bâtiments 4 à 5% يعني غنامورتيهم على من 20 عام ل 25 عام matériel outillage غنامورتي على 10 ans donc 10 100 divisé par 10 غتعطيني 10% matériel de transport 20 à 5% donc 4 ans à 5 ans mobilier matériel de bureau غنامورتي على 10 ans donc غنعطيه 10% هادو des durées recommandées par l'administration fiscale. Alors, غنمشيو دابا نحسبوا l'annuité. Donc, qu'est-ce que ça veut dire l'annuité d'amortissement اللي كنرمزوا ليها بأ صغيرة. Dans le cas de l'amortissement linéaire, l'annuité est constante sur la durée de vie du bien. Il représente la dépréciation annuelle de l'immobilisation. يعني أنني في واحد ليكزيرسيس كونطابل كنحسب واحد لامورتيسمون اللي كندوزها في لا كونطابيليتي ديالي هذيك لامورتيسمون اللي كنحسب راه هي اللي كنرمزوا ليها بان سيتادير عندي واحد الماتيريال دو ترونسبور تساوي 100000 درهم الا قسمته على 5 سنين غيعطيني 20000 درهم هذيك 20000 درهم ريبريزونت لانويتي كونطابل ou bien l'annuité d'amortissement اللي كدوز في لا كونطابيليتي كومون اون بو كالكولي هاد لانويتي هادي دونك كيف قلنا سوا كناخذ لا فالور دوريجين كنقسمها باغ لا دوري يعني 100000 درهم ديفيزي باغ 5 غتعطيني 20000 درهم
سوا انني كناخذ لا فالور دوريجين كنضربها في لوطو في لا دوري. هنا بيان سور كنعتمد على هاد لا فورمول مني كيكون عندي لو بروغاتا، سيتادير انا شريت لو ماتيريال في لو موا دو جوان، دونك ميمكنش نحسب لامورتيسمون ديال العام كامل، يعني غناخد لا فالور دوريجين 100,000 درهم غنضربها في 20% وغنضربها في 6 موا اللي كيبقاو ليا باش نقدر نحسب l'amortissement exact. Le cumul d'amortissement, اللي كنرمزو ليه بالCA, c'est la somme des annuités pratiquées depuis l'acquisition de l'immobilisation. يعني مجموع les amortissements اللي كيكونوا اعتمدت عليهم الشركة او بيان اللي كيدوزو في لا كونطابيليتي ديال لا سوسيتي مني تشرات هذيك ليموبيليزاسيون. سيتادير هو l'ensemble ou bien la somme ديال les annuités اللي كتكون حسبات الشركة في لا كونطابيليتي ديالها concernant هذاك matériel de transport. Le cumul d'amortissement ديال l'année N، يعني بغيت le cumul d'amortissement ديال 2021 كناخد le cumul d'amortissement ديال 2020 plus le cumul d'amortissement ou bien plus l'annuité اللي غنحسب في 2021. يعني بغيت le cumul d'amortissement ديال 2021 غناخد le cumul d'amortissement اللي جاي من لا كونطابيلتي ديال العام اللي فات وغنزيد عليه l'annuité اللي غنحسب هاد العام. Une autre méthode اللي نقدر نحسب بها لو كيمول دامورتيسمون هو انني مثلا شريت واحد لي موبيليزاسيون في 2015 بغيت نعرف لونسومبل ديال لامورتيسمون اللي دوزت بوندون هاد لي زاني كاملين، يعني من 2015 2021 كناخد لا فالور دوريجين هي 100,000 درهم باغ اكزومبل كنضربها في 20% كنضربها في 6 ans، يعني من 2015 2021 6 ans سنين كيخرج ليا لو كومول دامورتيسمون اللي دوز في لا كونطابيليتي ديالي. الا كانت لا ديوغي اون موا يعني باغ فاكسيون سوا ديزون انني شريت مثلا لو بيان في لو 15 6 لو 15 جوان 2015 لو 15 جوان 2015 راه هنا بيان سور لا ديوغي ما غاتكونش اون اني غتكون اون جور او بيان اون موا. سيتادير شريت هذاك لو بيان في لو موا دو جوان، شريتو في لو موا دو جوان يعني غنحسب لي 6 موا اللي بقاو ديال 2015 وغنحسب لي 12 موا ديال 2016 2017 2018 2019 2020 و 2021 باش كنقدر نخرج الكيمول دامورتيسمون. غادي نشوفو بيان سور هادشي هذا دي زيكزارسيس من بعد. قال لي هنا كا constitue le nombre de mois passés depuis l'acquisition de l'immobilisation، يعني من نهار شريت ليموبيليزاسيون كنحط لا ديوغي ديال هذاك الماتيريال دو ترونسبور بيان ديال هذاك ليموبيليزاسيون، يعني من نهار تشرا كنحسب هذيك لا ديوغي وكنحطها هنايا كنضربها في لوطو كنضربها في لا فالور دوريجين. هنا بيان سور هاد لا فورمول هادي قال لي سيت فورمول اي فالابل سولمون بور لامورتيسمون كونستون، يعني هاد لا فورمول هادي ما يمكنش نعتمدوا عليها في لو كالكول ديال لامورتيسمون ديغريسيف بور دي ريزون. هو ان لامورتيسمون كونستون هي كوم سون نون لانديك هي كونستون يعني ما كتبدلش. باغ كونطخ لامورتيسمون بروغريسيف كتبدل من العام لعام. La valeur nette d'amortissement. La valeur nette d'amortissement. Qu'est-ce que ça veut dire? La VNA. La VNA constitue la valeur de l'immobilisation à une donnée ou bien à une date donnée compte tenu des dépréciations constatées. Donc, nous avons la valeur d'origine, nous avons l'amortissement ou bien le cumul d'amortissement. Donc, il y a la valeur d'origine, il y a le cumul d'amortissement, il y a la VNA. مثلا أنا واحد الماتيريال دو ترونسبور شريته 100,000 درهم ودوز عندي واحد 3 زون في لا سوسيتي، دونك مشات منه شحال؟ مشات منه واحد 60,000 درهم، يعني هبطات منه واحد 60,000 درهم ديال لي زامورتيسمون. هذاك الماتيريال دو ترونسبور ريالمون في لو بيلون ولا تساوي جوست 40,000 درهم، دونك هبطات القيمه ديالو. دونك لا فالور نيت دامورتيسمون ديال هذاك الماتيريال دو ترونسبور ولات 40,000 درهم.